بلش البرد وبلش موسم الجريب، فبدنا نعمل شي صحي وطيب يحمينا من هالشي. هيدا ال drink اللي حنعمله بقوي المناعة، فينا نشرب منه كل يوم و guilt free لانه بلا سكر. حنعمل hot chocolate بالعقدة الصفراء، سوبر سهل سوبر طيب، واحلى شيء انه كل ال ingredients موجودين عنا بالبيت. عندي كباية حليب، ملعقة ونص كاكاو مر من عند رومان، ملعقة عقدة صفرا صغيرة، وملعقتين صغار coconut oil. عم نستعمل coconut oil لانه شغلته يخلي الجسم يمتص العقدة الصفرا منيح. حنخلطن ونولع تحتن. ححط رشة بهار اسود صغيرة كرمال نعملها spicy اكتر. بعد غليت فصار فينا نصبها بالكباية. شوفوا هاللون الذهبي شو حلو، هيدا من ورا العقدة الصفرا اللي من رومان وورلد. وهلا حنحط ملعقتين عسل لنحليه. كتير دافي وحلو وحر، مستحيل تصدقوا انه هيدا drink صحي. كتير بنصحكم تجربوها لانه عن جد كتير منيح العقدة الصفراء لمناعتنا، وقولوا لنا كيف بيطلع معكم بس تعملوه، والف صحتين.